بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلاله والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلاة تليق بشانه. أما بعد، اليوم نذكر تفسير سورة الفلق، وهذه السورة مكية وفيها تعليم للعباد أن يلجأوا إلى حمى الرحمن ويستعيذوا بجلاله وسلطانه من شر مخلوقاته ومن شر الليل إذا أظلم لما يصيب النفوس فيه من الوحشة ولانتشار الأشرار والفجار فيه، ومن شر كل حاسد وساحر، وهي إحدى المعوذتين اللتين كان صلى الله عليه وسلم يعوذ نفسه بهما. فنقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، أي قل يا محمد ألتجئ وأعتصم برب الصبح الذي ينفلق عنه الليل وينجلي عنه الظلام. قال ابن عباس رضي الله عنه: الفلق الصبح، كقوله تعالى فالق الإصباح. وفي أمثال العرب هو أبين من فلق الصبح. قال المفسرون رحمهم الله: سبب تخصيص الصبح بالتعوذ أن انبثاق نور الصبح بعد شدة الظلمة كالمثل لمجيء الفرج بعد الشدة، كما أن الفرج تكون بعد الشدة، فكذلك الصباح وانبثاق نور الصبح يكون بعد شدة الظلمة. وكما أن الخائف يترقب مجيء النجاح، فكذلك الإنسان يكون منتظرا لطلوع الصباح. ثم قال من شر ما خلق، أي من شر جميع المخلوقات من الجن والإنس والدواب والهوام، ومن شر كل موذ خلقه الله تعالى، ومن شر غاسق إذا وقب، أي ومن شر الليل إذا أظلم واشتد ظلامه، فإن ظلمة الليل ينتشر عندها أهل الشر من الإنس والجن، ولهذا قالوا في المثل الليل أخفى للويل. قال الرازي رحمه الله: إنما أمر أن يتعوذ من شر الليل لأن في الليل تخرج السباع من آجامها والهوام من مكانها، ويهجم السارق والمكابر، ويقع الحريق، ويقل فيه الغوث. ثم قال ومن شر النفاثات في العقد، أي ومن شر السواحر اللواتي يعقدن عقدا في خيوط وينفثن أي ينفخن ويريدون أن يفرقوا بين الرجل وزوجه وغير ذلك من الأمور. ومع أن الله سبحانه وتعالى قال وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. قال في البحر: وسبب نزول المعوذتين قصة لبيد بن الأعصم الذي سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشط وقشر الطلع ووتر معقود فيه 11 عقدة مغروز بالإبر، فأنزلت عليه المعوذتان، فجعل كلما قرأ آية انحلت عقدة، وجد في نفسه خفة حتى انحلت العقدة الأخيرة، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنما نشط من عقال. ومن شر حاسد إذا حسد، أي ومن شر الحاسد الذي يتمنى زوال النعمة عن غيره